فاللي غنحتاجو ليها البنات في هذه الوصفة هذه هو اول حاجة والضروري هو الاوميغا 3 او زيت السمك، كبسولات الاوميغا 3. دابا انا الوصفة اللي غادي نستعمل لكم هي ديال استعمال واحد، ها هما كيكونوا فيها كبسولات بزاف. انا غناخذ هنا جوج ديال الكبسولات ديال الاوميغا 3، وعندنا زيت الحلبة. زيت الحلبة هذا طبيعة الحال اللي نزلت لكم من قبل في القناة كيفاش تصنعي زيت الحلبة، انا طبيعة الحال كنصنعه بنفسي. وعندنا زيت الزيتون الطبيعي. فاول حاجة غادي ناخذوها بسم الله على بركة الله هي كبسولتين من الاوميغا 3 او زيت السمك. غادي نخويهم هكا بسهولة، وغادي نزيدو عليهم مقدار ديال ملعقة صغيرة، يعني غير معلقه صغيرة ديال زيت الحلبة، ومقدار من ملعقة صغيرة من زيت الزيتون. فهنا حصلنا على 3 ديال الزيوت، ما عرفتش واش كتبان ولا ما كتبان، المهم هي هادي.